السلام عليكم خاوتي، معكم مالك الفا. خاوتي، حبيت نقول لكم بلي نهار كلاطات البومبا في لبنان انا كنت تماك، نهار كلاطا النووي هذاك وماتوا الالاف يا اخي، دارت كارثة، الناس قاع ماتت. انا كنت داخل المركز هذاك كي كلاطات قدامي، انا قاعد نشوف فيها هذوك الارقام، قاعد نشوف فيهم لحقت 5 4 هكذا قريب تلحق باش تكلاطي، سلكت على شعره، كانت بيني وبينها متر البومبا هذه. imaginez كيفاش سلكت. دخلت داخل فريجيدار، كان قدامي فريجيدار، انا فتحت الفريجيدار دخلت لداخل غلقته وهي كلاطات البومبا، طبقت الدنيا كاع ماتوا جات الدنيا يا اخي، لحقت 1 كيلومتر. ومن بعد عم بالهم مات، وداروها لي ليا البومبا هذيك، داروها لي ليا باش يقتلوني، انا شكيت هكذا وسلكت على شعرهم. بعدا باش ندي دراهم كبار درت روحي بلي ميت، عم بالهم كاع عم بالهم بلي مت. ومن بعد بدلت وجهي هنايا باش ندي دراهم، ومن بعد عم بالهم مت هنايا. دوكا يعني نخلص لدوك مازالني نخلص، ما شغل باش بصح ما فهمتش انا علاش داروا لي بومبا هذوك باش يقتلوني، ما فهمتش علاه. ومزية كان قدامي، انا شكيت اللي حط الفريجيدار قدامي يعرفني، parce que انا وين نمشي كان يدني الفريجيدار السيد بال chariot، parce que ال frigidaire هذاك فيه رود. انا وين كنت نمشي داخل الصاله هذيك داخل المركز قاعد الفريجيدار يتبع فيا، السيد يطبع فيه sûrement. بصح مات هذاك ربي يرحمه، ما عرفتو شغل لو كان جاتني l'occasion نقول له l'essentiel شغل داروها على جالي البومبا هذيك تاع لبنان وكلاطات وسلكت، ماتو كاع سلكت غير انا، سبحان الله. l'essentiel بقى على خير.